Le ballon, c'est un ballon UHF. شفنا اليوم مع بعضنا اللي هو اللي يبدا عندنا un seul ballon, le déchet بتاع le jeu du handball باش ينقص برشا. اليوم جمعيات كل كي يبدا عندهم le même ballon، نتصور اللي هو ال joueur باش يلقى روحه مرتاح، ما عادش يخمم في شنو هي الكره اللي جاية وشنو هو السهله. اليوم الكره c'est un ballon sans résille, c'est la dernière technologie des ballons Kappa. Bien évidemment نجموا يلعبوها ويستعملوا ال résine فيها. تعرفوا ولادنا احنا يحبوها تبدا لاصقه في ايديهم. عملنا شعار الجامعة على الكورة باش هكاك les arbitres vont identifier le ballon directement. Le ballon rouge blanc, les couleurs نتاع ال drapeau تاعنا. ان شاء الله يا رب تكون على خير على الجامعة وعلى ال championnat تاعنا ان شاء الله. يعيشك.